السلام عليكم، مرحبا بكم حبوباتي في وصفة اليوم. اليوم جيتكم بوصفة pois cassés بزاف بنينة واقتصادية وخفيفة مع بطاطا متبلة محمرة في ال four، في نفس الوقت صحية كما العادة. بسم الله ونصلوا على المصطفى رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. إن شاء الله تلقاكم هذا la vidéo بخير وعلى خير ومتهنين يا ربي. أول حاجة بديت بها هنايا، بديت بال pois cassés. نجيب هنا كوكوط ندير فيها شوية زيت مع شوية تاع دجاج باش تعطيني البنة، ومن بعد هنايا بديت نقطع في الخضرة تاعي اللي نحتاج فيها حبة تاع بصل، حبة طماطم، ونحتاج حبة بطاطا تكون متوسطة في الحجم تاعها. عندي هنايا مغرف كبيرة طماطم مصبرة والتوابل اللي هما الملح، فلفل أسود، عندي سكنجبير، كركم، شوية توابل الدجاج وشوية راس الحانوت. هنايا زدت معاه شوية كرافس مع القزبر يعطيها بنة، وزوج وريقات رند، والثوم نحتاج غير زوج فصوص صغار يكونوا مسكرفجين. هنايا زدت معاها pois cassés وخليهم فوق النار يتقلاو، ومن بعد مرقتها وغطيت عليها وخليتها طيب مدة نص ساعة ولا 20 دقيقة. وهنايا الوقت اللي طيب لي فيه جبت انا هاد الكمية تاع البطاطا بعد ما قشرتها وغسلتها مليح. هنايا نقطعها بهذا الشكل على هذا السمك. هنايا غادي نغطي عليها ب sachet ونخليها تفور مدة نص ساعة كذلك، ما نديرلها والو. وهنايا بعد ما طابت لي pois cassés تاعي طحنتها وزدتلها شوية قزبر باش هكا تزيد تعطيها البنة، وخليها على جهة. الوقت اللي طابت لي فيه البطاطا جبت هنايا ال moule درت فيه papier cuisson، حطيت هذيك البطاطا كامل ستفتها فيه على هذا الشكل. وهنايا للتتبيلة نحتاج توابل، ملح، فلفل أسود، عندي هنايا شوية راس الحانوت وشوية توابل الدجاج، وعندي هنايا مغرف صغيرة تاع الهريسة. إذا ما عندكش هريسة هنايا تقدري ديري عكري حار. مع هنايا مغرف ونص زيت الزيتون. خلطهم كامل. وهنايا جبت ال pinceau تاعي ومشيت عليها كامل هذوك التوابل، ومن بعد دخلتها لل four تتحمر. هنايا بعد ما دات هذيك التحميره الخفيفة شوفوا كيفاش خرجت طيبة زبدة، والتوابل هذوك جاو بزاف بنان فيها. وفي الاخير هنايا بديت ن préparer في ال plat تاعي. ان شاء الله تعجبكم الوصفة حبوباتي، ما تبخلوش عليا بال j'aime وال partage، abonnez فضلا وليس امرا غالياتي. هنايا درت البطاطا على الجوانب، وهنايا درت هذيك ال pois cassés زدت معها شوية قزبر وشوية ليم. واللي شهيتها نقولها سامحيلي حبيبتي، شهيتك في الجنة ان شاء الله. في وصفه اخرى حبوباتي، ما تنسونيش بالدعم كما قلت لكم. بسلامه.